الشيخ الصدوق في الأمالي عن هرثمة قال: كنت في البعث الذين بعثهم عبيد الله بن زياد، ثم صرت إلى الحسين، التقى بالإمام الحسين هذا الشخص في الطريق، فسلمت عليه، التفتوا إلى الرواية، فقال عليه السلام: معنا أنت أم علينا؟ ما قال له تصلي لو ما تصلي، أنت شيعي لو سني، أنت تروح للحج لو ما تروح للحاج. فقلت: هذا هرثمة، لا معك ولا عليك، بالنص. عندي أطفال، خلفت صبية أخاف عليهم عبيد الله بن زياد، طاغوت، أخاف على أولادي ليكون يقتلهم. هذا مبرر شرعي. قد واحد يقول الإمام إيش قال له؟ قال له فقال: فامضي، اذهب فامضي حيث لا ترى لنا مقتلا ولا تسمع لنا صوتا، فوالذي نفس الحسين بيده لا يسمع اليوم واعيتنا أحد فلا يعيننا إلا كبه الله لوجهه في جهنم. ما بيها مجال في الصراع بين الحق والباطل. اللي يجي ويسمع والكل نسمع، اللي يقول لا معك ولا عليك يكبه الله على وجهه. اینجا مرکز مقاومت است.